وائل. هلا. هلو. خير، ذبحتيني تليفونات. تعال خلينا نلتقي، عندي موضوع مهم اريد احكي وياك. شنو هذا الموضوع بالله؟ اني اريد نرجع لبعضنا. شنو؟ اني كلش ندمانه لانه تركنا بعض. انا هسه انت ندمانه؟ لعد وين احكي ذاك؟ اني حرمي وابو نسوان واستغلالي وحقير ونذل، ويوميا خلال علاقتنا انا وامك ودموعك ترسل مخده. اني اسفه واني ندمانه واني احبك بعد. يعني هسه منو طلع الاستغلالي والجشع والنذل؟ اني. ومنو الحقير؟ اني. ما طول اعترفت بنفسك ممكن ترجع علاقتنا. اني كلش اشكرك. محتاج $1000 وادري بيك انت امورك توب وعندك فلوس. يلا. تدلل حبيبي، تدلل تدلل. تاخذ عيوني انت. يا امرأة. عود حولي لي رصيد. ها؟ الخدمة مالتي خلصت، ابو ال 25، زين؟ والله لا. كوكبة شلون طيرها؟ لك هاي شنو؟ شفتيه؟ شفتيه؟ رجع يستغلني ويغثني. ليش ايش تسوين بنفسك؟ 1000 واحد يتمناك. اعرف، بس شوفي من تركته الى هسه كم كيلو سمنت؟ 6 7 كيلو؟ 6 7 كيلو، على اساس قليله هالقد 6 7 كيلو، هذول 6 7 كيلو شلون راح انزلهم اذا ما ارجع له؟ يغثني ويقهرني ويبكيني ويخليني هيك نفسي تلعب وانحرم من الاكل. انت بيك شي؟ يعني انت راجعت له ومتحمله غثاثته على مود انزل لي كم كيلو؟ طبعا شهرين انطيني، شهرين ويا وائل اصير سلم.